جربتي تفتكري نفسك في زحمة اليوم؟ جربتي كده بعد سحلة المدارس والدروس وتجهيز الفطار وتجهيز الغدا انك يكون لك وقت حلو كده ليكي؟ فكرتي ان انتي تقولي انا شوية الوقت دول هيبقوا ليا؟ وانتي بتشتري حاجة برضو قلتي هشتري الحاجة دي ليا، هتفرق معايا في نفسيتي في وسط الزحمة اللي كلنا ناسين نفسنا فيها. والله في وقت كبير، وربنا مبارك في كل حاجة طول ما انت بتستعيني بالله واخدة كل حاجة بتفاؤل وأمل وهدوء. الموضوع ما بيتحلش غير دايما بالهدوء. لما وسط زحمة اليوم نفضل نقول ما فيش وقت ان انا اعمل حاجة ليا او اجيب حاجة ليا او لنفسي او اقعد اشرب كوباية شاي او نسكافيه، ده انا بنسى نفسي في وسط الزحمة. بس ابدا، لو جيتي فكرتي في اي حاجة بتعمليها، شوفي نفسك هتبدأي الساعة كام وتخلصي الساعة كام، هتلاقي نفسك يعني انجزتي في وقت قليل. واحسبي نفس الوقت ده برضو ان انتي بتضيعيه في مكالمة تليفون طويلة، في اللي انتي تتصفحي على التليفون بدون داعي. انا همسك التليفون يبقى اسمع حاجة مفيدة، حاجة تشجعني، اشوف حد بيعمل حاجة حلوة هاخد الوصفة او هاخد الطريقة واعملها، حد بيعمل روتين معين بطريقة معينة في تنظيم الوقت فهستفاد. انما احسبي عدد الساعات، هتلاقي عدد ساعات كبيرة قوي بيعدي وانتي قاعدة على التليفون بدون هدف بقى، بدون يعني تطلعي باستفادة، ويومك بيعدي كده هباء يعني جري في جري ابدا. انا بقيت اعمل الموضوع ده، فرق معايا جدا. ان مثلا الاقي نفسي يعني مسكت التليفون الساعة 12 الظهر، الاقي نفسي بقى اجت واحدة ونص وانا قاعدة على التليفون. افضل احاسب نفسي اقول خسارة الوقت ده ان عدى بيا وانا ما عملتش حاجة مفيدة وحاجة حلوة. يعني اكون مثلا بصلي يعني تطوع لله غير الفرض اللي انا بصليه، الورد اليومي من قراءة القرآن برضو اكون مواظبة عليها، واكون يومي ما عداش غير ما اكون مسكت المصحف وقرأت فيه. طيب متابعة مع ولادي الدرس المدرسة برضو في المعقول، ولازم يعتمدوا على نفسهم، مش يعتمدوا عليك اعتماد كلي في المذاكرة بتاعتهم في الوقت بتاعهم. ويعدي الوقت كده واخر اليوم يعني بعد ما يكون صليت العشاء وفي هدوء شوية بتعملي مشروب بتحبيه، تجيبي حاجة تاكليها بتحبيها حتى لو باكو بسكوت ب5 جنيه، والوقت يعدي كده تلاقي نفسك فيه استجمام هدوء. انت لما تكوني رايقة البيت كله هيكون رايق، لما تكون اعصابك حلوة ونفسيتك حلوة كل اللي في البيت هيكون نفسيتهم حلوة. بحبكم في الله ومع